شردي يا شردي انت سكنتني يا شردي سكنتني انت ما فيكش حمله حسيني حبيبي والبراي ايه ليه كده تعالي يا حسيني اهو تعالي يا حسيني اهو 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 الحسيني اهو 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 اللي بقولك ضربني بالبنية اهو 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 الاعلاميين بتوعنا العظام اهو يا سلام الاعلاميين العظام اهو الشردي اللي سجنني اهو يا حسيني يا حسيني بقى اهو انا شردي اهو انا ممكن اعمل لك حاجه وحشه شردي دلوقتي يا شردي اهم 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 صبر اهو يا بقى صبر بقى صبر اهم تعال